مرحبا بكم جدا مشاهدينا الاعزاء، وما زلنا نتواصل معكم من خلال هذه الحلقه الصباحيه، ووصلنا الى الفقره الطبيه، وبرحب كثير بدكتوره ريم عبد الله محمود عبد الجليل. ريم صباح الخير. صباح النور عليكم. اهلا ومرحبا. صباح النور. والليله حديثنا عن الشخير، لكن قبل ما نتكلم عن الشخير هو في يعني خبر تكنولوجي او ابتكار تكنولوجي، هو ابتكار